अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अब्दुल साहब, आपको समझ आ जाती है? हैं? هل تفهم أيها الدكتور؟ ألست من طلاب صف الأردية؟ इस वक्त उर्दू क्लास هذا सबसे أكثر पॉपुलर طلاب صف शागिर्द में الأردية है। الشعبية، बड़ा बच्चा فيدعى الولد الأكبر. इमरान भी आया हुआ है। इमरान عمران موجود أيضا. ठीक है ठीक है। अच्छा हुआ, पूछने का फायदा हो गया। आगे आ गए। अब एक पे चले गए हैं। आजकल कुछ نتابع في درس اليوم प्रोग्राम आ रहा الآية था, نفسها. कंपनी ने ज़्यादा वक्त ले लिया ज़बरदस्ती, और फिर बाद में जब प्रोटेस्ट किया तो फिर पता लगा कि ये वीडियो सेट का कसूर नहीं था, बल्कि एक और कंपनी ने वक्त पे छोड़ा नहीं, इनको पता ही नहीं लगा। आज तो खुदा के फजल से वक्त पे चला गया। अभी यही आयत चल रही है पहली, दोबारा इसी से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फिल यतामा फन्किहू मा ताब लकुम मिन निसाए मसना व सुलासा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदतन औ मा मलकत ऐमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलू। इसका तर्जुमा पहले हो चुका है, और इस ज़मन में لقد سبقت ترجمتها، وكنت قد قلت في ذلك إنه يستشف من الكلمات الأخيرة لإحدى روايات البخاري أنه بعد عدد الأربع لا تستخدم على وزن رباع، لكننا تسلمنا نصا من فلسطين يفيد خلاف ذلك. ولكنني حين أمعنت النظر فيها وجدتها غير مخالفة، بل هي في صيغة أخرى. वो कहते हैं कि तफसील कुरान के दौरान जो मसना और सुलासा और रुबा की बात يقولون حين أثير في أثناء الدرس سؤال عن مجيء صيغة الأعداد على وزن مفعل وفعال بعد الأربعة فهو وارد. और फौला मफला फौला नहीं मफला के वजन पर आते हैं। जैसा कि उहाद كما يوجد أحاد وموحد وثناي ومثنى وثلاث ورباع، فهي تستمر وتستخدم بخماس ومخمس وسداس ومسدس. तो इनका ख्याल ये है कि अरबों में भी ये राइज तो हैं जायद के अल्फाज, मगर فهذه الصيغ في رأي صاحب هذه الرسالة تستخدم على هذا الوزن بعد الأربع أيضا، إلا أنه نادر. बयान से मुख्तलिफ तौर पर पेश कर रही है। कुरान करीम में तो है मसना व सुलासा, एक एक दफ़ा एक लफ्ज़ को बोला गया है, मसना व सुलासा व रुबा। और ये इससे कहते हैं जाल कौम ओहादा व मोहदा। ومع ذلك فإن المثال الذي ذكره لا ينسجم مع أسلوب القرآن الكريم، إذ قد ورد في القرآن الكريم مثنى وثلاث ورباع مرة واحدة. أما في المثال الذي ذكر فقد وردت فيه صيغتان معا، حيث ذكر جاء القوم أحاد وموحد، أي جاء الناس فرادى، فالأسلوب مختلف، فالعرب يستخدمون الصيغتين معا. وذهبوا خماس ومخمس، أي ذهبوا في جماعات تتشكل كل واحدة منها من 5 أفراد. ففي كلا المثالين وردت الصيغتان مع بعضهما بعضا، بينما استخدم القرآن الكريم صيغة واحدة، فلا داعي للتورط في هذا التعقيد. وأعود بكم إلى الدرس اليومي. में जो कुछ आपने मुख्तलिफ मौक़ों पर लिखा या बयान फरमाया, उसमें से कुछ हिस्से चुने थे। كنت اخترت بعض المقتبسات من تفسير سيدنا المسيح الموعود عليه السلام لهذه الآية وتوضيحاته التي كتبها في شتى المناسبات، فهي ردوده عليه السلام على الاعتراضات المثارة على هذه الآية
من مختلف النواحي، وخصوصا دفاعا عن هجمات النصارى، وثانيا ردوده على بعض الشبهات التي يثيرها بعض المسلمين المتأثرين بالفكر الحديث، وثالثا هناك بعض الأمور المتنوعة، وبالإضافة إلى ذلك هناك بعض اعتراضات الآريين أيضا قد رد عليها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. فبعد قراءة هذه الردود والمقتبسات عليكم سأتناول بعض المقتبسات من كلام المستشرقين المنصفين ذوي العلم ومحبي الصدق نسبيا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں اس جگہ مخالفوں کی طرف سے یہ اعتراض ہوا کرتا ہے. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: في هذا المقام يعترض معاندون عادة على أن في التعدد ظلما، وأنه يؤدي إلى فقدان الاعتدال، والاعتدال يكمن في أن تكون للرجل زوجة واحدة. اعتدال اسی میں ہے کہ ایک مرد کے لیے ایک ہی بیوی ہو. کہتے ہیں یہ عموماً لوگوں کی طرف سے سوال اٹھایا جاتا ہے کہ اصل مناسب جو متوازن منصفانہ تعلیم ہے وہ تو یہی ہے کہ ایک مرد کے ساتھ ایک عورت. ولكني أتعجب لماذا يقحمون أنفسهم في قضايا الآخرين دون ما سبب. جبکہ یہ مسئلہ اسلام میں شائع متعارف ہے کہ 4 تک بیویاں کرنا جائز ہے مگر جبر کسی پر نہیں. یعنی یہ استثنائی ما دام رائجا ومتعارفا في الإسلام أنه يجوز أن يتجوز الإنسان حتى 4 زوجات، ولكن لا إكراه لأحد في ذلك، وكل رجل وامرأة يعرف هذه المسألة جيدا، فمن حق النساء أن يضعن شرطا عند النكاح بألا يتزوج زوجها ثانية في أي حال. ولو كتب شرط مثله قبل النكاح ثم تزوج الرجل ثانية فسيقترف نقض العهد من دون شك. شروع ہی میں یہ حق دو اور تحریر میں دو. تو حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بالکل جائز ہے، ایسا کیا جا سکتا ہے. اب مجھے صرف یہ پڑھ کے فکر لاحق ہوئی ہے جب میں سناؤں گا یہ اس طرح کہ سنا رہا ہوں تو ہمارے نکاح فارم میں اضافہ ہی نہ کرنا پڑے کچھ شرط آخر جو شرط اول بھی ہوگی. تو فرماتے ہیں ولكن إن لم تمل المرأة هذا الشرط ورضيت بحكم الشريعة كان تدخل الآخرين في هذه الحالة بلا مسوغ. یعنی اسلامی قانون جو تعدد ازدواج کا ہے وہ تو نہیں توڑے گا، لیکن تعدد ازدواج کا تو نہیں توڑے گا مگر یہ دوسرا جرم. وسينطبق المثل الأردي عندها: إذا كان الزوجان راضيين فما دخل القاضي في ذلك. كل عاقل يستطيع أن يفهم أن الله لم يفرض التعدد فرضا، بل هو جائز فقط حسب أمر الله تعالى. فإذا أراد رجل أن يستفيد من هذا الجواز لحاجة ولم ترضى زوجته الأولى بذلك فالطريق أمامها مفتوح أن تطلب الطلاق منه وتنجو من هذا الغم. كذلك إن لم ترضى المرأة الثانية التي يريد الزواج بها فالطريق أمامها سهل أيضا ومفتوح أن ترفض هذا الطلب، إذ لا يمكن إكراه أحد. ولكن إذا رضيت كلتاهما فلا يحق لأحد من الآريين أن يتدخل في الموضوع ويعترض دون ما سبب. هل الرجل سيتزوج بهؤلاء السيدات أم بهذا الآري؟ ما دام الله تعالى قد أجاز التعدد عند ضرورة يضطر إليها الإنسان، وترضى الزوجة بأن يتزوج زوجها زواجا ثانيا، وترضى المرأة الثانية أيضا بهذا الزواج، فلا يحق لأحد أن يلغي قرارهم الذي اتخذوه بالتراضي. والقول أن التعدد ظلم بحق الزوجة الأولى إنما هو عمل الذين فقدوا صوابهم نتيجة العناد. معلوم أن القضية تتعلق بحقوق العباد، والذي يتزوج بامرأتين فلا ضير في ذلك عند الله، وإذا كان أي إحراج في ذلك
فهو على الزوجة الأولى أو الثانية، فإذا رأت الزوجة الأولى في هذا الزواج إتلافا لحقوقها فيمكنها أن تتخلص من القضية عن طريق الطلاق، وإن لم يطلقها زوجها فلها الحق أن تطلب الخلع بواسطة القاضي. وكذلك إذا شعرت الزوجة الثانية بغبن أو إحراج في ذلك فهي أدرى بضرها ونفعها أكثر من غيرها، فالاعتراض أن التعدد يؤدي إلى فقدان الاعتدال تدخل من دون مسوغ. ومع كل ذلك فقد أوصى الله تعالى الرجال أنه إذا كانت لهم أكثر من زوجة أن يعدلوا بينهن، وإلا فليقتصروا على واحدة. والقول بأن التعدد منشأه إشباع الشهوة هو فكرة نابعة عن جهل تام وعناد بحت. لقد رأيت بأم عيني أن الذين تغلبهم الشهوة عندما يلتزمون بالتعدد المبارك يكفون عن الفسق والفجور والزنا والفحشاء، وهذا الطريق يجعلهم متقين وورعين، وإلا يوصلهم طوفان الشهوات النفسانية العارم إلى باب المومسات، وفي نهاية المطاف يشترون لأنفسهم مرض السيلان والسفلس أو يصابون بمرض خطير آخر، وتصدر منهم أعمال الفسق والفجور سرا وعلانية بما لا يوجد نظيره أبدا لدى الذين يتزوجون مثنى وثلاث زوجات يحبونهن. इनकी सोसाइटी और हर दूसरी सोसाइटी आजकल एशिया में खुलेआम ऐसे रास्ते पेश कर रही है जिसके पेश नज़र किसी को कोई मुसीबत नहीं पड़ी हुई कि वो एक की बजाय 2 और फिर 3 शादियां करे और उनके सारे बोझ उठाए, उनके झगड़े बर्दाश्त करे, और ये तो कई किस्म की मुसीबतें मोल लेना है। अमर वाक़या ये है الحقيقة أن التعدد ليس عملا محببا راجت هذه النظرية لسببه، فالإنسان حين ينظر إلى المسؤوليات التي تقع عليه يمتنع عنه تلقائيا، فأي عاقل يوقن أن عليه تأدية الحقوق التي توجبها عليه الشريعة الإسلامية لا يقدم على التعدد إشباعا لهواه فورا من دون تفكير. بل ضد ذلك هو الصحيح، فإن الذين عايشوا من عدد يمتنعون في أغلب الأحيان عن التعدد حتى لو كانت تلك الزيجات مثالية، لعلمهم أن هذا العمل يلقي عليهم مسؤوليات جسيمة. فقد كانت للمصلح الموعود رضي الله عنه 4 زوجات في وقت واحد، وحين كانت إحداهن تموت كان يتزوج بأخرى، وهكذا تزوج 7 نساء. कुल 7 शादियों में ऐसा वक्त रहा कि 4 बीवियां मौजूद थीं, और आपके बच्चों में से 13 लड़के जो हुए उनमें से एक ने भी 2 शादियां नहीं की। तो अगर ये वो घर में ये देख रहे थे بينما لم يعدد أي من أبنائه 13، فلو كانوا قد لاحظوا في البيت أن التعدد يهيئ الاستمتاع ومتعة الحياة لخطر على بال أحدهم على الأقل أن يجرب، مع أن الجو في البيت كان طاهرا ورائعا جدا. فإذا كان يمكن أن تقدم الزيجات المتعددة نموذجا ومثالا فهذه الزيجات كانت مثالية من عدة نواحي. एक दूसरे से बेहद ताल्लुक और प्यार, यहाँ तक के बसा औकात एक माँ के बच्चों का ताल्लुक दूसरी। فلم يكن في الأولاد شعور الغيرة، بل كانوا متحابين جدا، وكانت بينهم علاقات رائعة، حتى كانت الزوجة تحب أولاد غيرها أكثر من أولادها. فمثلا أخي أنور أحمد كان في مثل عمري، وكان يصادقني منذ الطفولة، وكان له أشقاء آخرون، لكن علاقته معي كانت أقوى من علاقته بأشقائه. इसलिए मिसाली माहौल था। इसके बावजूद وكذلك كان الإخوة الآخرون في مختلف العمر يعيشون بمنتهى الحب والود، ولم يلاحظ قط أن فلانا ابن فلانة
ولم يلاحظوا أي غيرة في زوجاته رضي الله عنه، لكنهم مع ذلك كله قرروا بفطرتهم أنه رضي الله عنه يجد صعوبة بالغة في أداء هذه المسؤوليات، وأن التعدد ليس أمرا هينا. فإن ما قاله سيدنا المسيح الموعود عليه السلام ليس له أي علاقة بالأهواء النفسانية، فالمعلوم أن الذين يتبعون الأهواء النفسانية لا يندفعون إلى التعدد. لقد حدثني شخص عن عميد الكلية الحكومية على ما أتذكر، أو كان مسؤولا حكوميا إنجليزيا كبيرا لم يتزوج، إذ طرح عليه هذا الشخص سؤالا شخصيا، وهو عن سبب تأخره في الزواج، مع أنه إنسان محترم ومثقف وثري. ولا أتذكر هل كان عميد الكلية أم كان يشغل منصبا مرموقا آخر، فقال له: لقد طرحت علي سؤالا ضديا، إذ كان يجب أن تسأل المتزوج لماذا تزوج، فقال: إن الذي يتوافر له الحليب الطازج يوميا فأي حاجة له إلى أن يربي البقر في البيت. अब जिनकी सोसाइटी ऐश व इशरत की खुली इजाजत देती हो, वहां एक से ज्यादा शादियां पनपती नहीं हैं। فالذين يسمح مجتمعهم بالمتعة والملذات المطلقة من دون قيد فلا تسود فيه عادة التعدد، ولا يعجبهم التعدد بل يكرهونه جدا، فلا يجدون مسوغا لزيادة المسؤوليات. لكن القضية ضدية، إذ تنتشر الفواحش في بيئة لا تسمح بالتعدد ولا تتوافر الفرص فيها، لكنني سأعود إلى هذه الأمور لاحقا. अब आर्यों का जिक्र मसीह ने फरमाया है, तो उनके एतराज़ात। الآن أتناول رد سيدنا المسيح الموعود عليه السلام على بعض اعتراضات الآريين، وبعده سأعود إلى ويري. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: لم يبق في أيدي الآريين لنشر سوء الفهم ضد المسلمين في العصر الراهن غير مسألة التعدد التي يعترض عليها هؤلاء لغبائهم، لعدم اطلاعهم على حقيقتها والحكمة من ورائها، مع أن الزمن الحاضر يصرخ بلسان الحال بأن هناك حاجة فعلا إلى التعدد. فقد شعر بهذه الحاجة الآريون أيضا، وقد شعر بهذه الحاجة الجميع. बाकी रही ये बात कि इस जरूरत को हमने किस रंग में पूरा किया और आर्यों ने इसको पूरा करने की क्या राह सोची, तो वो तादुद इज़्दिवाज और वो तादुद इज़्दिवाज नियोग है। أما السؤال كيف نسد هذه الحاجة وما هي الطريق الذي قدمه الآريون لسد هذه الحاجة، فهذا التعدد هو النيوك عندهم. तो वो तादुद इज़्दिवाज और नियोग है। فيمكن أن تقارنوا بين هذين الأمرين أيهما أفضل. يقولون التعدد والنيوك، فهذان أمران ليس أمرا واحدا، والمراد أنهم اقترحوا حلا لسد الحاجات التي تطرأ على الإنسان طبعا، وبذلك صدقوا أن الإذن الذي أطلقه الإسلام في التعدد نظرا إلى الحاجة الثابتة والتي يجب أن يكون لها حل في كل حال. فما هو الحل؟ فأحد هذين الحلين هو التعدد، كما قد عدد كثير من الآريين في الهند ولا يزالون. والثاني هو النيوك الذي اتخذوه عقيدة دينية لحل هذه المسألة. इसकी तफसील में हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं। وفي شرح هذا يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في عبارة أخرى، سأقرأ بعض الأجزاء لهذه العبارات حسب السياق. يقول عليه السلام: अगरचे आर्य समाज वाले तादुद अज़वाज को नज़र नफ़रत से देखते हैं, मगर बिलाशुबा
वो इस ज़रूरत को तस्लीम करते مع أن हैं أتباع آريا سماج يكرهون التعدد ولكنهم مع ذلك يعترفون بضرورته التي يضطر الإنسان لسببها إلى التعدد في كثير من الأحيان، وهي أنه من الضروري للإنسان الذي هو أشرف المخلوقات أن يختار طريقا حسنا لإبقاء نسله وينقذ نفسه من كونه أبتر، فهذا هو الطريق لإكثار النسل الذي بينه القرآن الكريم. أما الطريق الذي بينه الفيدا على النقيض من ذلك هو النيوك، أي إن لم تنجب زوجة أحد الأولى فهناك طريقان اثنان للحصول على الأولاد. जो कुरान शरीफ ने पेश किया है और इसके बरखिलाफ जो वेद ने जरिया पेश किया है जिसको वो निहायत ज़रूरी समझता है वो नियोग है, यानी ये कि अगर किसी के घर में पहली बीवी से औलाद ना हो तो औलाद हासिल करने के लिए दो तरीक़े हैं। एक ये कि उसकी अपनी बीवी किसी दूसरे मर्द से मुंह काला करावे। أولا أن يجعل الرجل زوجته تسود وجهها مع شخص آخر ليس يوما أو يومين، بل يمكنها أن تبقى على علاقة غير شرعية مع شخص غير زوجها إلى ما يقارب 14 عاما. والأولاد الذين يولدون من هذا الشخص يقسمون على السواء مثل أفراخ الدجاجة، أي أن نصفهم يذهبون إلى زوج تلك السيدة الطاهرة ونصفهم يذهبون إلى الرجل الذي أنشأت معه الصداقة غير الشرعية للحصول على الأولاد. जो गैर कानूनी तौर पर खामंद है और इंसाफ देखें कैसा उम्दा है कि 14 साल के बाद जितने बच्चे हों आधे आधे बांट लें और अगर एक जायज बच्चा निकला है फिर لاحظوا هنا ما أروع الإنصاف حيث قيل إن الأولاد بعد 14 عاما يقسمون إلى نصفين فيأخذ كل زوج نصف الأولاد. وهنا ينشأ السؤال أنه إذا كان ولد زائد فكيف يقسم أو ينصف؟ لابد أن يتكرر ما حدث في زمن سليمان عليه السلام. और सलेमान ने देखा दोनों औरतें बड़े जोर और तहद्दी से अपना बच्चा करार दे रही हैं और कोई वजह नहीं। لقد رفعت إلى محكمة سليمان عليه السلام قضية امرأتين تدعي كل منهما أنها أم لأحد الأطفال وكانتا تتنازعان ولم يستطع أن يقاضي الحكم بينهما، فحين لاحظ عليه السلام أن كل منهما تتحدى بقوة أنها الأم لم يخطر بباله أي حل سوى أن قال جالسا على كرسي المحكمة: هناك حل وحيد وهو أن يقطع الولد إلى نصفين ويعطى لكل واحدة منهما شطرا. فعندما سمعت الأم الحقيقية هذا القرار تقدمت صارخة باكية وقالت: أنا لا أستطيع قبول هذا القرار فأسحب القضية وأعلن أني كنت أكذب فليس الولد لي، سلموه لها. فهذا هو نداء الفطرة، فهم يقولون إن الزوجين يتقاسمان الأولاد بالتساوي، لكنني أقول إذا كان هناك ولد زائد فمن سوف يأخذه؟ فلعل الأب الحقيقي سيتنازل عن حقه في هذه الحالة ويقول: أعطوه هذا الشقي الذي رضي بالوقاحة والخلاع والفاحشة، فأنا أتنازل عن حقي لأنه الأب الحقيقي فسوف يضطرب بفطرته لحمايته. يعني ये सब बच्चे तो उस पाक दामन के खामन को मिलेंगे उस पाक दामन के खामन को मिलेंगे। بعد ذلك يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام متسائلا: هل سينال زوج هذه المرأة نصف الأولاد والنصف الآخر سيفوز به ذلك الذي جامعته من أجل الأولاد؟ فالآريون لا ينفرون من هذا العمل أي نفور، لكنني أعلم. انظروا كيف دافع حضرته عليه السلام عن الآريين الذين يعتنقون الديانة الآرية لكنهم بفطرتهم صالحون وطيبون. فيجب ألا يأخذ أحدكم الانطباع أن جميع الآريين في الهند يرتكبون هذه الفاحشة. आप फरमा रहे हैं कि मैं जानता हूं कि अब भी कई करोड़ हिंदू इसी आर्यावर्त में ऐसे होंगे कि वेद की इस तालीम को उनका दिल हरगिज मंजूर नहीं। لكنني أعرف أنه سيكون هناك عشرات ملايين الهندوس في الهند الآن أيضا الذين لا يقبل ضميرهم أبدا تعليم الفيدا هذا ويتزوجون زواجا ثانيا عند الحاجة مثل المسلمين. يتبين من ذلك أن ضمير الهندوس النبلاء أيضا يحب الزواج الثاني عند الضرورة.
अगर तुम पंजाब ही में तलाश करो तो हजार हा दौलतमंद لو فحصتم في البنجاب وحده لوجدتم آلاف الأثرياء والأغنياء من الهندوس الذين لديهم زوجتان أو ثلاث زوجات. ومن ناحية ثانية لن يقبل هندوسي شريف ومحترم ما عدا فئة قليلة من الآريين أن يجعل زوجته الشابة والجميلة تضاجع شخصا آخر ليلا. फिर दोबारा ईसाइयों का जिक्र करते हुए एक और नुक्ता पेश फरमाते हैं। ईसाइयों ने जो मसीह को खुदा बनाते हैं। ثم عودا إلى النصارى يبين عليه السلام نكتة ويقول كيف عامل النصارى المسيح بتأليههم إياه. الأمر الجديد الذي اطلعت عليه إضافة إلى الأمور الأخرى هو أنه قد تبين من التاريخ أن يوسف الذي زوجت به مريم كانت له زوجة من قبل، وهذا ما عرفته أنا أيضا أول مرة بقراءة هذا المقتبس، ولعل أغلبيتكم أيضا لم تعرف بذلك من قبل. ومن النادر أن يكون أحدكم على علم بأن يوسف كان متزوجا من قبل. والجدير بالتأمل الآن هو أن اليهود حسبوا ولادة المسيح الموعود عليه السلام غير شرعية بسبب تجاسرهم ووقاحتهم الشديدة، وقد ارتكب هؤلاء الناس ظلما على ظلم، إذ إنهم على الضد مما ورد في شريعتهم قد زوجوا بنتا كانت زاهدة ونذرا، وذلك في أثناء الحمل. एक तारे का और नजर दी हुई लड़की का अपनी शरीयत के खिलाफ निकाह किया और फिर हमल में निकाह किया। यानी मुराद ये है कि उनकी तारीख की रूह से हजरत मरियम أي حين عادت مريم عليه السلام من المكان الشرقي حسب تاريخهم، حيث كانت انتقلت بعد الحمل وعرفوا أنها حامل، زوجوها بيوسف لغسل وصمة العار. जब ये पता चला कि हमल ठहरा हुआ है तो उस वक्त उन्होंने हजरत यूसुफ से बदनामी का दाग धोने की खातिर उनकी शादी करा दी। ये रिवायत है जिसको فعن هذه الرواية تكلم سيدنا المسيح الموعود عليه السلام بأنهم حين علموا بأنها حامل زوجوها سترا للضعف، وبذلك ارتكبوا جريمتين، إحداهما أنهم زوجوا الحامل، والثانية أنهم زوجوا البنت الموقوفة للهيكل اليهودي، وكانت العادة أن الابن الموهوب للهيكل لا تتزوج، فهذا هو المحور. दूसरा ये कि वो दस्तूर था कि जो उस वक्त के टेम्पल यहूदी टेम्पल के लिए वक्फ हो जाए, अगर कोई वक्फ हो तो वो शादी नहीं कर सकेगी। ये दस्तूर था या नहीं, ये मबहस है। मेरे नज़दीक तो ये पहला वाक़या है कि किसी लड़की को أما أنا فأرى أن هذه هي المرة الأولى التي وقفت فيها بنت للهيكل، ولذلك كان مثيرا للغرابة. وعادة النذر والوقف لم تكن سائدة من قبل، وإنما انتشرت هذه العادة في النصارى فيما بعد إحياء لتضحية مريم عليها السلام، وإلا لم تكن الراهبات في اليهود. तो फिर उन पर यह पाबंदी थी और उन्होंने अपने आप को इस शर्त के साथ पेश किया था कि मैं शादी नहीं कराऊंगी या मर्द से किसी मर्द से। فحين تقدمت مريم للوقف مرة وفرضت على نفسها ألا تتزوج وألا تكون لها علاقة بأي رجل، لكنها حين حملت وأنجبت حصل جواز الزواج. ये दो शर्तें थी जिनको उस वक्त के यहूदी मजहबी रहनुमाओं ने नज़रअंदाज किया और एक बात पर पर्दा डालने की कोशिश की। हामिला औरत से فسيدنا المسيح الموعود عليه السلام يقول إن تاريخهم يفيد أن علماء اليهود أهملوا شرطين وحاولوا ستر أمر معين، إذ زوجوا الحامل ولم يراعوا أن هذا الأمر ينافي عهدها، بل قد قبلوا هذا الزواج المناقض للعهد وحاولوا ستره. فيقول عليه السلام إنهم بذلك أساءوا إلى الشريعة الموسوية، ومع ذلك اعترضوا على ولادة المسيح الطاهر اعتراضات لا نطيق سماعها. लेकिन वही है यहाँ सिर्फ, यानी इसके बावजूद हजरत मसीह की पाक पैदाइश पर नुक्ताचीनी की और ऐसी नुक्ताचीनी जिसको हम सुन भी नहीं सकते। أي كان كبارهم يقومون بذلك من ناحية، ومن ناحية أخرى سلطوا اللسان على المسيح عليه السلام
وأساءوا إليه إساءة لا يسعنا سماعها نحن الذين نحبه मोहब्बत بصدق. रखते हैं, हम सुनने के रवादार भी नहीं हैं उन बातों को। फिर फरमाते हैं इनके मुकाबले में ईसाइयों ने क्या किया। ईसाइयों ने हजरत मसीह की पैदाइश को तो बेशक एतकादी तौर पर रूहुल कुदस की पैदाइश, ثم يقول عليه السلام: وماذا فعل المسيحيون مقابل ذلك؟ لا شك أنهم عدوا ولادة المسيح ولادة روح القدس من حيث الاعتقاد، وحسبوها ولادة الإله بنفسه من بطن مريم، ولكن بعدهم التعدد غير مسموح به وتوجيههم لاعتراض نفسه من وجه آخر إلى أولاد مريم عليه السلام. قد دانوا ولادة المسيح وإخوته الآخرين. كيف حدث ذلك؟ هل فهمتم؟ هو أن يوسف كانت له زوجة من قبل، ويقول المسيحيون إنه إذا تزوج أحد امرأة ثانية فسوف يعد أولاده منها غير شرعيين وأولاد زنا، وبناء على ذلك سلطوا الألسنة لشقاوتهم على النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته رضوان الله عليهم. अब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने किस लताफत से इस मज़मून को बयान फरमा दिया है कि यहूद ने तो मरियम के एक बेटे पर हमला किया था कि वो नाजायज है। فبأي روعة ولطف بين سيدنا المسيح الموعود عليه السلام هذا الموضوع، أن اليهود كانوا قد هاجموا أحد أولاد مريم أنه ولد حرام، لكنكم بإصدار الفتاوى بأن الرجل لا يسمح له بزواج ثان قد وصفتم جميع أولاد مريم غير شرعيين، فقد أنجب يوسف من مريم وكانت له زوجة من قبل أيضا، وبذلك قد هاجمتم المسيح وأولاد مريم الآخرين، فقد صارت ولادة المسيح وإخوته الآخرين أيضا مجروحة. الحقيقة أن المسيحيين نبشوا لحتفهم بظفرهم باعتراضهم على التعدد. لا شك في أننا نعظم شأن المسيح عليه السلام كثيرا، ونؤمن به نبيا من عند الله صادقا ومختارا، ونؤمن بأن ولادته بغير أب كانت تجلي قدرة الله تعالى، فالذين يحسبون هذه الولادة نتيجة النكاح السري هم مخطئون وكاذبون. فالحقيقة أن فتوى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام واضحة وقطعية، ويتبين من بيان القرآن الكريم بجلاء أيضا أن هذه الولادة كانت موافقة للسنة الإلهية نتيجة القدر الإلهي الخاص. أما السنة الكونية فكانت كما هي سارية، وظهر استعمالها استثناء، لكنني أترك هذا البحث هنا. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام إنها كانت تجلي قدرة الله، وكانت مريم صديقة، ومن منة القرآن الكريم أنه ينزه مريم والمسيح عليهما السلام ويطهرهما، وكذلك منة الإمام الموعود لهذا العصر أنه طهرهما من جديد. فالذين يطيلون الألسن ضد سيدنا المسيح الموعود عليه السلام متهمين إياه بأنه أساء إلى المسيح، نعوذ بالله، وأهانه، هم ناكرو الجميل. يقول عليه السلام: في هذا العصر الحديث تظهر أنواع التأويلات لولادة المسيح من قبل بعض المسلمين أيضا، كما أثيرت الشبهات حول ولادته أنها ليست تجليا خارقا للعادة، بل قالوا إنها كانت ولادة مثل ولادة غيره من الناس، ومهما قدموا من تسويغات لكتمان ذلك فإنما الحقيقة أنهم يقبلون الاتهام. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इस दौर में बड़ी जुर्रत के साथ एक ऐलान قد أعلن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام بمنتهى الشجاعة في هذا العصر، وهذا الإعلان ينشر
من خلال الجماعة الإسلامية الأحمدية في العالم أن المسيح عليه السلام كان طاهرا، وكانت أمه مريم طاهرة، فالذين يقومون في هذه الأيام بدعاية ضد المسيح الموعود عليه السلام في هذه البلاد أيضا فهم يقولون باطلا وليس لهم أي حق في ذلك. ومما دفعني إلى هذا التوضيح أننا حين أردنا شراء مركز جديد حاليا اجتمع المشايخ ضد هذا المركز ليثيروا الناس في المحيط وينفروهم منا، فقد تضامنوا حتى مع فريق ناشونال فريند الجبهة الأمامية الذين يعادونهم دوما، وكلاهما تضامن وقام بدعاية معادية ضد الجماعة، فذهبوا إلى كل بيت وأثاروا سكان المنطقة قائلين إن مؤسس الجماعة الأحمدية التي تبعونها الأرض قد استخدم كلمات قاسية ضد المسيح الناصري عليه السلام بظلم، فكيف تتقبلون هذه الجماعة؟ وقدموا معه بعض المقتبسات المبتورة المحرفة من كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. ونتيجة لذلك أقيم اجتماع مثير في الكنيسة خصيصا لمناقشة هذا الموضوع، وفي ذلك الاجتماع حضر قليل من المواظبين على حضور الكنيسة والطقوس الدينية، لكن قد حضر كثير من المعترضين والمنتقدين، وكان المشايخ بارزين فيه، حيث كانوا يقولون عن الأحمديين إنهم أعداء المسيح الناصري فلا تلجئوهم في بلدكم، فهؤلاء المشايخ قد بحت أصواتهم نتيجة صراخهم ضد الجماعة بأن الجماعة غراس الإنجليز، وأن الإنجليز هم الذين أقاموا هذه الجماعة، والآن جاءوا ليخبروا الإنجليز بأن الأحمديين أكبر أعدائهم. इसे देखें झूठ के पाँव नहीं होते, लेकिन वो जो हवाले हैं वो ये हैं. فانظروا كيف لا يكون للكذب قرار. أما هذه المقتبسات فكما بينت من قبل قد دان فيها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام النصارى بأنه لا إخلاص عندهم ولا اتفاق، إذ تلاحظ فيهم المتناقضات، حيث يعترضون ويهاجمون سيدنا النبي محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه لسبب التعدد من دون أي خوف من الله. ومن ناحية أخرى يؤمنون بأن جدات المسيح الذي يؤمنون بأنه إله كن داعرات ومومسات حسب بيان الكتاب المقدس. وعندي مقتبس موثوق به من الكتاب المقدس، فبإخفاء أسلوب المسيح الموعود هذا ثم القول إنه عليه السلام ينسب إلى المسيح الناصري أنه سليل المومسات، أو القول بأن داود عليه السلام لما كان قد عدد وكذلك سليمان عليه السلام فلا بد أن يعد المسيح ولدا غير شرعي لكونه من نسل داود والعياذ بالله، لكذب محض وخداع فاحش. नाजायज औलाद की नस्ल से हैं, ये बिल्कुल झूठ है और पूरा धोखाधड़ी है, सख्त किस्म की धोखाधड़ी। हज़रत मसीह अलैहि सलाम तो फरमाते हैं वो जायज थी, और जिन पर तुम्हें فالمسيح الموعود عليه السلام يرى التعدد حلالا ولم يقبل التهم التي ألصقوها به، فهو قد برأ ساحة داود عليه السلام أيضا وسليمان عليه السلام أيضا، وبرأ جميع الصلحاء المذكورين في الكتاب المقدس، وإنما انتقد مؤلفي الكتاب المقدس بأنهم لم يسجلوا في الكتاب المقدس كلام الله فقط، بل قد أضافوا إليه من أهوائهم النفسانية أيضا. और इसको खुदा का कलाम कबूल करके उसके नताइज को भी तो फिर وإذا عد كله كلام الله فهذه الاعتراضات ترد عليه، فإذا كان كله كلام الله ولم يصبه التحريف الإنساني فهذا هو شكل مسيحكم الذي تحسبونه ابن الله. जिसके बाद फिर कुरान के हवाले ثم بين طهارته من القرآن الكريم، لكن هؤلاء يتركون تلك الأجزاء كلها، فقد قال عليه السلام هذا هو يسوع الذي قدمه كتابكم المقدس، فمن هو ذلك المسيح الذي كان عبدا صالحا لله وعلق على الصليب إلا أن الله أنقذه؟ فقال فليقرأوا ذكره في القرآن الكريم، فكان نفسه طاهرا كما كانت أمه أيضا صديقة، فلم يتهم القرآن الكريم آباءه قط. فهذه هي الصورة الكاملة. فكيف يتضامن هؤلاء المشايخ مع النصارى لعداء الأحمديين ويخترعون له أعذارا وهم كانوا أعداء لهم من قبل؟ فيجب أن يستوعب الأحمديون في الغرب هذا الموقف، أن هذا الهجوم الدفاعي ليس على شخصية المسيح أبدا،
بل ذلك اليسوع الخيالي الذي لم يذكره القرآن الكريم قط ولم يصدق على وجوده، إذ كان وجودا وهميا وخياليا حيث أعلن بأنه ابن الله والعياذ بالله. वो ख्याली वजूद था जो नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक खुदा का बेटा था। जिस हकीकी मसीह को कुरान ने पेश फरमाया है, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने। أما المسيح الحقيقي الذي قدمه القرآن الكريم فإن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام قد أنشد الأناشيد في مدحه وبيان طهارته، وأكبر دليل على ذلك أنه أعلن نفسه أنه المسيح الثاني. لكن هؤلاء المشايخ الأشرار يهاجمون ذلك أيضا، فهم سلطو اللسان وبذيئون لدرجة يقولون في مناسبة شيئا وفي مناسبة أخرى أمرا ضديا تماما، فلا يفوتون أي فرصة لإطلاق الشتائم. गालियां देने का मौका मिलता है ये उससे चूकते नहीं है। कहते हैं देखो मसीह के मुतालिक ये फरमाया ना, उसकी नानी दादियां ये। يقولون انظروا كيف وصف ميرزا جدات المسيح بسوء ثم ادعى أنه هو المسيح، ويقولون للعامة مستفسرين كيف هي مكانته. فهم يتكلمون بهراء ويسيئون مع أنهم موقحون عادمو الحياء، حيث لا يعرفون أن هجوم المسيح الموعود عليه السلام الدفاعي ليس على المسيح الحقيقي، وإنما هو على المسيح الخيالي الذي اتخذه النصارى إلها. ثم قدم صورة المسيح الحقيقي الطاهر المقدس الذي لم يكن في آبائه أي خبث وشر، وقدم عليه السلام نفسه مثيلا له، فهو ليس مثيلا لذلك اليسوع. ना कि उस यीशु के मसीह जिनको ये गालियां देते हैं, और इनके नजदीक वो यीशु वही है। अब अगला सवाल भी उठता है, अगर हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम। السؤال التالي الذي ينشأ هنا هو أن المسيح الموعود عليه السلام إن لم يكن مثيلا له، उसका मसीह है तो ऐसा होगा, वो खुद भी तो आएगा। فإن يسوع الذي تؤمنون به وتقولون بأنه مثيله وأنه عندما سيأتي سيكون في وضع كذا، فهو نفسه أيضا سيأتي غدا في رأيكم إن لم يأتي اليوم. فالمثيل يبقى مثيلا ولا يكون مساويا في كل شيء، لكنه إذا جاء نفسه الذي تؤمنون بأنه تنطبق عليه كذا وكذا من الصفات، فكيف يكون موقفكم؟ لهذا فإن الإنكار الناجم عن الغيظ والغضب لا تكون له أي حقيقة. فهؤلاء الظالمون دوما يجرحون أقدامهم بظفرهم، فيجب أن تفهموا موقفهم جيدا، وستدركون أن دليلهم ليس فيه أي قوة، بل إن النتيجة تظهر على ضد موقفهم. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम जहाँ तअद्दुद इज़्दिवाज की हिकमत बयान फरमाते हैं और बताते हैं कि حيث شرح سيدنا المسيح الموعود عليه السلام حكمة التعدد، وبين أن المرأة إذا كانت لا تطيق أن يعدد زوجها فلها دوما الحق في أن تجعل الشرط قبل الزواج بأن زوجها لا يعدد، لأنه من الطبيعي أن المرأة لا تقبل ذلك. فقد كتب عليه السلام بوضوح في موضع آخر أن من طبع المرأة أنها لا تطيق أن تكون لها ضرة، لكن القرآن الكريم تناول هذا الموضوع حيث تتحقق الحاجات الحقيقية وتستقيم مقتضيات الطبع أيضا، ويظهر طريق أوسط فيتجهزن لهذا الأمر ابتغاء مرضات الله أو نظرا إلى الحاجة الحقة. या हकीकी ज़रूरत को पहचान कर खुद अपने आप को इस बात पर आमादा कर लें। यह है तअद्दुद इज़्दिवाज का फ़लसफ़ा जो मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने पेश फरमाया। فهذه هي فلسفة التعدد التي بينها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في ضوء هذه الآية، ويقول عليه السلام إن التي تهمل هذه الأمور ولا تعمل بهذه التوجيهات ولا تستخدم الحقوق التي أعطى الله للمرأة وتتزوج بصفتها ضر أيضا، فهذا عمل المرأة نفسها. औरतों में ये भी एक बद आदत है कि जब किसी औरत وإطالة اللسان بعد ذلك لا تجوز أبدا. هناك عادة سيئة في السيدات أيضا، أنه إذا أراد زوجهن أن يتزوج ثانية لحكمة ما تسخط الزوجة الأولى وأقاربها بشدة ويشتمونه ويثيرون ضجة ويؤذون ذلك المسكين من دون مسوغ.
क्योंकि अल्लाह जल्ला शानहू ने अपनी हिकमत कामला से فمثل هؤلاء السيدات وأقاربهن مثل الأشرار को السيئين، इजाजत दे रखी है कि वो अपनी لأن الله تعالى قد أذن للرجال لحكمته الكاملة المحتوية على مئات المصالح أن يتزوجوا حتى 4 زوجات، فلماذا يساء إذن إلى من يتزوج حسب أمر الله تعالى ورسوله؟ अकारिब إن هؤلاء السيدات وأقاربهن के हुक्मों को أصحاب هذه العادة يقاومون أوامر الله ورسوله، وهم مردودون وأخوات الشيطان وإخوانه، फेर कर لأنهم يعرضون عما قاله الله والرسول ويريدون أن يحاربوا ربهم. وإذا كان في بيت مسلم طيب القلب امرأة مثلها فعليه أن يتزوج ثانية عقابا لها. फरमाया वैसे उसको मसलियत और ना हो तो ये भी एक मसलियत है। فقد قال عليه السلام: إذا لم يكن أمامه أي مصلحة أخرى فهذه أيضا إحدى المصالح. إذا كانت الزوجة تتمرد على الله وأوامره وتسيء الأدب وتعرض الإسلام إلى الطعن والانتقاد، فأمثل علاج لها أن يتزوج زوجها ثانية حتى لو لم تكن هناك أي حاجة أخرى. الآن لا نعرف كم منكم يعملون بهذا رحمهم الله. जहाँ तक लौंडियों का जिक्र है, एक ये भी हिस्सा है इस आयत करीमा का आखिरी जिसे तानो तशनी का मुजीब बनाया गया। इससे पहले أما الإيماء فهذا الجزء الأخير من الآية الكريمة أيضا طعن فيه وانتقد، فقد شرحت مرارا من قبل هذا أيضا في مجالس الأسئلة والأجوبة أن هناك أمورا كثيرة لها علاقة بالتقاليد السائدة في ذلك الزمن، وإذا تركت تلك التقاليد فلا يستطيع فريق واحد فقط أن يترك، فمن المستحيل القضاء على هذه التقاليد ما لم يتركها الفريق الثاني أيضا. لذا لا يمكن أن يتقدم القرآن الكريم باسم العدل باقتراح يؤدي إلى الظلم، فالواقع أن الأسرى في الحرب كانوا يوزعون على جنود الجيش الفاتح وضباطه كالعبيد، فلم تكن هناك مخيمات لأسرى الحرب، وكان أعداء الإسلام يبيحون لأنفسهم المسلمات من دون عقد القران والزواج حسب عاداتهم. فلو لم يأذن الله في هذه الحالة للمسلمين بذلك لكان ظلما عظيما، حيث كان الكفار يعاملون المسلمات بهذه المعاملة السيئة، وفي المقابل كان المسلمون يهتمون بعصمة نساء الأعداء وحمايتهن، وهن التي كانت عصمتهن سلفا مشكوكا فيها، لأن الفساد والقذارة كانا متفشيين في تلك البلاد لسبب العادات والتقاليد. एक तरफ मुसलमान औरतों से ये सलूक हो रहा होता, दूसरी तरफ उनकी औरतों की हिफाजत और इस्मत का ख्याल रखा जाता, जिनकी इस्मत वैसे ही मशकूक थी, क्योंकि उन मुल्कों में ऐसे भी रिवाज थे जहाँ बहुत गंद फैला हुआ था। इसलिए कुरान करीम ने एक ऐसी इजाज़त दी है जो आइंदा ज़मानों में काम आ सकती है। لهذا فإن القرآن الكريم قد سمح بما يمكن أن ينفع في المعاهدات الدولية في المستقبل، فهذه الفرصة مفيدة جدا، لكن بمحاذاة ذلك هناك تعاليم تمتع المرأة التي تعيش في بيت مسلم بحقوق أكثر بكثير من المسلم الأسير عند الأعداء. घर में बसती है उसके हकूक़ उस औरत के मुकाबले पर जो जंगी मुसलमान जंगी कैदी बनकर दूसरों के पास जाती है बहुत ज़्यादा है। यानी बदले का कानून भी खुदा ने पेश नज़र रखा ताकि कौम को सजा दी जाए जिसने एक أي قد راعى الله قانون الانتقام أيضا ليعاقب القوم الذي عامل معاملة سيئة، لكنه مع ذلك لم تهمل مقتضيات العدل الأساسية، حيث اتخذت وسائل أخرى للمحافظة على حسن المجتمع والجمال الذي خلقه الإسلام نفسه، فعد هذا الإذن وسيلة للملذات أو طريق البهائم في ضوء التعليم الذي أعطاه القرآن الكريم عن العبيد والإماء لمن الجهل
الجهل المفرط. فكان اليهود والنصارى والآخرون كلهم في ذلك الزمن يعاملون الأسرى في الحرب على هذا النحو في العلاقات الجنسية، إلا أن القرآن الكريم نهى عن بقية المعاملات الأخرى الهمجية. فالمرأة التي كان يملكها أحد في الحرب أعلن الإسلام بحقها أنها إذا ولدت تحررت وعدت زوجة. فأين يوجد نظام الحماية لهذه الدرجة في أي دين في العالم قبل الإسلام؟ औरत को जो किसी की बल्कियत में जाती है जंगी कैदी के तौर पर, उस औरत को ये हक दिया कि अगर उसके पेट से बच्चा होता है तो आज़ाद है और बीवी का दर्जा पाएगी। फिर तो ऐसी हिफाजत का इंतज़ाम दुनिया के किस मज़हब में पहले किया गया है? हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इसका जिक्र करते हुए फरमाते हैं, ये बहुत खुशी की बात है कि हमारे ज़माने में يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في بيان ذلك: من دواعي السعادة الكبيرة أن الذين يدعون كفارا مقابل المسلمين في العصر الراهن تركوا طريق الظلم والتعدي هذا. لذا لا يجوز الآن للمسلمين أيضا أن يجعلوا أسراهم عبيدا أو إماء، لأن الله تعالى يقول في القرآن الكريم بأن عليكم أن تعتدوا على المحاربين فقط بمثل ما اعتدوا عليكم وهم بدأوكم. من كتاب ينبوع المعرفة. कोई ऐसी तावील नहीं फरमा रहा है जो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक कुरान के मजमून को खींच कर कहीं और ले जा रही हो। فقد حل هذه المسألة في ضوء الشهادة القرآنية، فلم يؤول القرآن الكريم حسب رغبته تكلفا، إذ يقول إن القرآن الكريم قد بين المبدأ الحتمي الدائم أنه يجوز لكم أن تعتدوا بما اعتدى عليكم العدو لا أكثر. والآن حين تغيرت أوضاع العالم ولا أحد من الشعوب يسمح بمعاملة الأسيرات كما كان سائدا في الماضي، فإن القرآن الكريم يحظر على المسلمين اتخاذ الإماء وإقامة العلاقات الجنسية معهن حسب العادة السائدة في الحروب. فالمسألة في العصر الحاضر مفروغ منها أصلا، وانتهت هذه المسألة متأخرا لأن الآخرين تأخروا في إصلاح نفوسهم. बस मौजूदा दौर में तो ये मसला ही ख़त्म हो गया, और मसला इसलिए देर में ख़त्म हुआ कि गैरों ने अपनी इस्लाह देर में की है, क्योंकि यहाँ दो पार्टियाँ हैं। बैनुल अक़वामी ताल्लुकात में दो पार्टियाँ हुआ करती हैं। لأن في العلاقات الدولية يكون فريقان عادة، ومعلوم أنه ما لم يتفق الفريقان على موقف واحد فلا تنفذ القرارات من فريق واحد. فهذا هو وضع موضوع الإماء حيثما ورد ذكرهن. أما القرار الأحادي فمبدأ مسلم به، أي أن قرارات فريق واحد لا تكون نافذة في الشؤون العالمية، بل تعقد اجتماعات. فالبلاد التي تتعارك فيما بينها أو من المحتمل أن تتقاتل هم أيضا يتفقون على بعض الأمور، أنه في الحرب لا بد من التقيد ببعض القرارات وعدم ممارسة أي عمل كالبهائم، وأنهم لن يتصرفوا بكذا وكذا. فهذا يثبت أن أوامر الإسلام هذه كانت اضطرارا إلى أن يأتي زمن تحقق فيه الإنسانية معايير أسمى نسبية وتحافظ على القيم الإنسانية. इस्लाम के ये अहकामात मजबूरी के थे, मगर ऐसी मजबूरी के जो अगर आइंदा फिर पेश आए तो फिर भी इजाज़त होगी। इसलिए कोई ये नहीं कह सकता कि ये तालीम। لكن هذا الاضطرار إذا ظهر في المستقبل أيضا فسيكون هذا السماح نافذا. لهذا ليس بوسع أحد القول بأن هذا التعليم كان مؤقتا وانتهى في هذا الزمن المتقدم، فالتعليم المشروط لا يكون مؤقتا، بينما هناك إمكان أن يكون التعليم غير المشروط مؤقتا. أما التعليم المشروط فلا يمكن أن يكون مؤقتا، أي إذا حدث فسيكون كذا، وإن لم يكن ذلك فلن يحدث كذا. فمن منطلق أسلوب الاستدلال هذا قد ألقى سيدنا المسيح الموعود عليه
السلام الضوء على مسألة الجهاد، فقال: ما دام العدو لا يرفع السيف للقضاء على الإسلام فلا يسمح لكم أيضا برفع السيف، فالعدو يهاجمكم باللسان والقلم، فلا بد أن يكون جهادكم في المقابل أيضا باللسان والقلم. فما دامت القضية تتوقف على تفكير العدو في اتخاذ الموقف فلا يمكن القول بما أن العدو غير فكرته، لهذا قد انتهت القضية. لا، بل القضية مشروطة. की सोच बदली है, इसलिए वो हमेशा के लिए खत्म हो गया. ये मशरूत मामला है. चुनांचे हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जहाद के ताल्लुक ही में लिखा है कि जहाद इन मानों में मनसूख है जैसा कि मैं فقد كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام عن الجهاد أنه قد نسخ بهذا المعنى فقط كما بينت لكم. فالشروط التي حددها القرآن الكريم للجهاد لا نلاحظها في العصر الراهن، فليس الجهاد منسوخا إلى الأبد. فالشروط التي بينها القرآن الكريم للجهاد إذا توافرت في المستقبل فسيكون الجهاد بالسيف نفسه فرضا. فهذا الاعتراض أيضا غلط، أن هذا التعليم كان صالحا للعمل في الماضي، فقد قال عليه السلام: إن الكفار في العصر الحاضر لا يعتدون على المسلمين في الحرب، إذ لا يجعلون رجالهم ونساءهم عبيدا وإماء، لا بل هم يعدون أسرى حكوميين. لذا قد صار حراما على المسلمين أيضا أن يقوموا بذلك، أعني إذا قاموا بذلك الآن فلسوف يدعون الأعداء بعملهم أن يمارسوا الفاحشة مع المسلمات. فهذا من الحرام وغير الشرعي لهم في ضوء التعليم العام للقرآن الكريم وبدافع الحكمة أيضا. कुरान की अमूमी तालीम की रूह से भी और मसलहतन भी उनके लिए नाजायज़ व हराम है. मगर जो लोग इन बारीक बातों لكن الذين لا يدركون هذه الدقائق واللطائف يظنون أنه يجوز لهم ممارسة ما يريدون تجاه الأسيرات في الحرب. فعندما كنت في الوقف الجديد جاءني شخص عازب وكان قد قال له أحد إنه قد تم أسر الكثير من الهندوسيات في حرب عام 1971 في منطقة راجستان، وقد وصل إلى هناك كثير من المشايخ والجبابرة فيبيعونهن. فلم تكن لهذا المسكين مسألة الجواز وعدمه، وإنما كان يعاني الفقر ولم يكن يقدر على شرائهن، فالزعم بأن اقتناء الأمة أسهل باطل اليوم أيضا. لا، بل كانت الإماء يباعن وإلى اليوم يتم شراؤهن. فجاءني طلبا للمساعدة وقال: إنكم تقدمون المساعدة في الأمور الحسنة الصالحة فساعدوني. فكان الناس يمازحونه لمدة، حيث كانوا يثيرون الموضوع في المجلس، وكان يصر على أن ما يعتقده صحيح وإنما يعاني الفقر. فشرحت له أن القضية ليس كما يظن، فليتق الله، فاقتناء الإماء في هذه الظروف غير مسموح. فيأس وانكسر فؤاده، لكنني كنت مضطرا. अब मैं बाज मुनसिफ और नहायत आला अखलाक के الآن أود أن أتناول ذكر بعض المؤلفين الإنجليز المنصفين المتحلين بأخلاق سامية جدا، لأنه عندما أذكر ويري الأمريكي أو بعض المستشرقين الآخرين أو مونتغومري وات كما قرأت عليكم بعض نصوصه، فقد يشق ذلك على بعض الأحمديين الإنجليز فيقولون في أنفسهم: كل مرة نتعرض نحن المساكين للطعن والنقد، وهم يعرفون أنه اضطرار، إلا أن الحمية القومية أحيانا تدفع المرأة إلى الثوران، فيتعرض البعض للابتلاء. فالقضية ليست وليدة العصر الراهن، بل من الأزل يحدث على هذا المنوال. فعكرمة رضي الله عنه الذي كان ابن أبي جهل ثم ترك أبا جهل وأصبح ابن النبي صلى الله عليه وسلم، عندما كان الناس يقولون له ابن أبي جهل كان يتألم كثيرا. فجاء مرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، أنا أعرف أن والدي كان شقيا وأنا ابنه، فما ذنبي وكيف أعالج هذا؟ فالناس يقولون بحقي ابن أبي جهل.
فأمر النبي صلى الله عليه وسلم ألا يقول له أحد بعد ذلك اليوم ابن أبي جهل. فانظروا ما أروع هذا التعليم العادل. فالإنجليز الشباب أو الشيوخ الأحمديون عندما يسمعون هذه الدروس أو في الماضي إذا كانوا قد سمعوها فلا بد أنهم تألموا بذلك حتما. لابد أنه يشق عليهم سماع هذا النقد على بني قومهم، فهم يدركون أن الأمر حق وهم من ناحية إنجليز ومن ناحية أحمديون. فما علاج ذلك؟ उनको मैं समझाने की खातिर कहता हूँ कि मैं एक पहलू से पाकिस्तानी हूँ, एक पहलू से अहमदी हूँ। पाकिस्तान के فأنا हालात أقول لإفهامهم إني أنا الآخر من ناحية باكستاني ومن ناحية أحمدي، فعندما أعلق على أوضاع باكستان أو أنتقدها أتألم أنا أيضا من ذلك. إلا أنه حين يدور الحديث حول الأحمدية وعندما يعاد الأحمديون في باكستان باسم الدين فمن واجبي أن أفند فكرة الاعتداء باسم الدين وأرد على هذه الهجمات وأنسى أني أنا أيضا باكستاني. فوضعي وضع الشاعر العربي الذي قال ما تعريبه: قومي هم قتلوا أميمة أخي فلئن رميت يصيبني سهمي. तो खुद अपने ऊपर तीर चलाऊंगा, लेकिन ये मजबूरियां हैं मजहबी नुक्ते निगाह से। मजहब का मामला फायक है क्योंकि ये अल्लाह के فهذا اضطرار لا بد من مواجهته لسبب الدين، فالدين له الأولوية دوما. فبما أن هذه العلاقات من أجل الله، أما العلاقات المادية القومية فمؤقتة، فهي على كل حال توسع العلاقات الرحمية التي تتوسع لسبب الأم، لكن علاقة الله الرحمن أولى وأقوى في كل حال. كما أن مثال أبي بكر الصديق رضي الله عنه أمامكم، فقد حدث ابنه بعد إسلامه بفخر وهو يخاطب أباه أنه في معركة كذا كان يمكن أن يقتله بضربة واحدة لكنه لم يفعل لأنه أبوه. فلاحظوا كيف يذكر الحادث بامتنانه. لكن سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله عنه رد عليه قائلا: لو كنت مكانك لقتلتك، لأني لا أقيم أي وزن لأي قرابة فيما يخص الله. عندما نتكلم عن هذه الأمور فنحن مضطرون وليس دافعه أبدا التعصب القومي. ومع ذلك قررت أن أذكر لكم بعض المقتبسات من كلام النبلاء من هؤلاء الذين يدافعون عن النبي صلى الله عليه وسلم بأنفسهم لكي يحدث التوازن ولكي يعرف الناس أن أصحاب الضمير الحي موجودون في كل قوم، فهم بمنتهى الجرأة يرفعون صوتهم الوحيد على الضد من اتجاه القوم بأكمله، فهم بأسمى الكلمات يشيدون بطهارة النبي صلى الله عليه وسلم. وبعضهم كتبوا بمنتهى الروعة: حتى إني لا أحب أن أقبل أيديهم لو كانوا على قيد الحياة. فهناك كتاب Apology for Muhammad by Godfrey Higgins. أين التمس عذرا لمحمد للكاتب غودفراي هيجنز. فلربما هو ما زال حيا، يجب أن تتأكدوا من ذلك، وإذا كان فعلا حيا فنسقوا لي لقاء معه لكي أعرب له شخصيا عن عواطف الاحترام له. فقد كتب حول التعدد. Because Muhammad, following the example of the legislator of the oldest ceremonial religion west of the Euphrates, and as well and as all Christians maintain of the world, Moses allowed his people, the descendants, as they say, and probably with truth, of Ishmael, the son of the father of the faithful, a plurality of wives. في العصر الراهن هناك عادة عند الكتاب الإنجليز أنهم يقصرون الجمل، فلم تعد الجمل الطويلة مقبولة، لكن العلماء والكتاب في الزمن السابق لم يكونوا يتوقفون حتى لا ينقطع الموضوع، فلم يكونوا يتوقفون قبل انتهاء الجملة الطويلة. وهذا الأسلوب موجود عند سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أيضا، لكن في اللغة الأردية تطول الجمل باستعمال حرف العطف ولا تفقد جمالها. أما في اللغة الإنجليزية فجمل هؤلاء العلماء أحيانا تطول كثيرا حتى تتعقد، فكنت أريد أن أترجمها، لأن في هذه اللغة لا يدرك الموضوع حتى الأحمديون الإنجليز فورا حتى أشرح لهم. فما رأيك يا دكتور؟
जितनी तरह आई है वो هل فهمت هذه الجملة؟ अच्छा चलते हैं. A plurality of wives, he has been constantly abused by Christians to use their words for pandering to the base passions of his followers. But why the allowance of a plurality of wives should be visited with such very harsh censure, I do not know. ये पूरा यहाँ एक फिक्रा खत्म हुआ है. فهنا انتهت هذه الجملة الواحدة. أقول هذا لأن بعض الإنجليز أيضا يعترضون على كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام إذا طالت الجمل، ويقولون إنهم لا يفهمون. ففي ذلك الزمن كانت عادة سائدة، حيث كانت بعض الجمل تأخذ صفحة كاملة، لكنها لا تبدو غريبة في الأردية لأن حرف العطف الواو أصلا يفصل الجمل ويتيح الفرصة للتوقف. لكن في الإنجليزية أيضا في زمن سابق كانت الجمل طويلة، فنجد في كتب هؤلاء المؤلفين للقصص الخيالية والفلسفية الجمل الطويلة جدا، وهذا ما نلاحظه اليوم أيضا. وثانيا، عندما يجد هؤلاء الإنجليز المشكلة في فهم كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، فهذا ذنب المترجمين وليس في جمله عليه السلام أي تعقيد. जब हम पढ़ते हैं तो मज़ामीन के गहरा होने की वजह से बाज़ दफ़ा समझ आनी मुश्किल होती है. فحين نقرأ هذه الكتب لا نستوعبها أحيانا لكون المواضيع والمطالب عميقة، وهذه الصعوبة لم تنجم قط عن تعقيد اللغة. चूँकि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे कानून साज इंसान की الآن نسمع ترجمة هذا المقتبس. يقول: لما كان محمد صلى الله عليه وسلم قد اتبع إنسانا مقننا، أي حافظ على شريعته، أي الإنسان الذي كان مؤسس ديانة حائزة شعبية كبرى غربي الفرات، أي موسى، فما أمر به موسى بني إسحاق قد أمر به محمد المؤمنين من العرب الذين هم غالبا بنو إسماعيل، اتباعا له غير معارض له. रवायती मजहब का जो बानी था यानी मोसेस, और दुनिया भर में भी मोसेस को ये मकाम हासिल है कि एक अजीम रवायती मजहब का ये बानी बना. इसकी पैरवी में उससे इख्तलाफ ना करते हुए उसने अपने मानने वालों को, जिनके मुतल्लिक ये कहा जाता है कि वो हज़रत इस्माइल की औलाद में से थे, और ये बात वो कहता है कि प्रॉबेबली विद ट्रूथ, वो ठीक कहते हैं, जो अरब हैं वो इस्माइली की औलाद में से थे. तो इस्माइलियों को, यानी इस्माइली वो मुराद नहीं, बनु इसहाक के मुकाबले पर बनु इस्माइल को वो तालीम दी जो इसहाक के बेटे मूसा ने बनु इसहाक को दी थी. तो कहता है मुझे समझ नहीं आती कि उस पर ताज्जुब की क्या बात है, और ये समझ नहीं आती कि इस कदर बदतमीजी और इस कदर गंदा दहनी इस्तेमाल करने का मौका कैसा पैदा हो. فلا أجد أي مسوغ للتعجب ولا أرى أي مسوغ لاستخدام الكلمات المسيئة ضده لهذه الدرجة. وأذكر لكم مرة أخرى الكلمات التي سجلها. فقد كتب: The son of the father of the faithful, a plurality of wives. ये कॉमा है. He has been constantly abused by Christians. فقد ظل عرضة للهجمات المتكررة للنصارى، حيث وصفوه على زعمهم قوادة لإشباع الرغبات الجنسية فقط. Pandering to the base passions of his followers. उनके अल्फाज में अपने मानने वालों की जिनसी ख्वाहिशात की दलाली करने वाला शख्स, यानी पेंडलर वो होता है जो एक बेहया को दूसरे बेहया से मिलाता है, एक जिनसी दीवाने का ताल्लुक एक और जिनसी मरीज से जोड़ता है, और ये काम करता है. فكلمة باندرل هو من ينشئ علاقة خلية بخليع آخر، أي يربط مريضا جنسيا بمريض جنسي آخر. فقد استخدم هؤلاء الخبيثون هذه الكلمة بحق النبي صلى الله عليه وسلم. أما هذا الكاتب المنصف فيقول: لا أستوعب ما الذي سوغ لهم ذلك. فالإنسان الذي يوصل فرعي دينهم حيث يسلمونهم أنفسهم بأن بني إسماعيل هم إخوة بني إسحاق، فهؤلاء يتكلمون بهراء ضده. فقد قال:
why the allowance of a plurality of wives should be visited with such very harsh censure, I do not know. Surely the example of Solomon and David, the man after God's own heart, अब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तहरीर देखें, बिल्कुल यही थी जो मैंने आपको पढ़ के सुनाई थी। उसकी तायीद में ये बयान पढ़ के बहुत खुशी हुई। الآن لاحظوا كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، فقد كتب ما قرأته عليكم نفسه تماما. فقد فرحت جدا بقراءة هذا المقتبس في تأييده. يقول إن مثال سليمان عليه السلام وداود عليه السلام الذي كان محببا إلى الله، الذي اكتشف الله أنه يتبع القانون الإلهي. ثم يقول بأسلوبه الإنجليزي أن هؤلاء ينبغي أن يخافوا الله قليلا. أي إذا كان أحد يستحق الرحمة فهو هذا الرجل، أي النبي صلى الله عليه وسلم. Particularly as Jesus nowhere, अब ये भी पढ़ने वाली बात है। فتأملوا قليلا، فقد تخليتم عن كل مقتضيات العدل. هل مثل هذا الإنسان يستحق العدوان عليه؟ मतलब इनका ये तर्ज बयान है, अंग्रेजी का मतलब है कि तुम्हें कुछ فلا يقصد من استحقاق الرحمة أنه ينبغي أن يتوسل منهم الرحمة، وإنما المراد أن مثل هذا الإنسان لا يستحق الظلم بتاتا. तो सोचो तो सही कि क्या ऐसा शख्स जुल्म का मुस्तहिक हो सकता है। बस रहम मांगने से मुराद ये नहीं है कि वाक़तन रहम की भीख मांगी जाए, मुराद ये है कि ये शख्स जुल्म का हरगिज मुस्तहिक नहीं है। ثم يقول बात कहते हैं Jesus nowhere expressly forbids it in any one of the 20 Gospels. कल जो बात मैंने कही थी उसकी हक में भी गवाही मिल गई। فهنا قد وجدنا الشهادة على ما قلته لكم أمس. فقد قلت إن هؤلاء اخترعوا من عندهم أن عيسى عليه السلام أمر بالزواج بواحدة، ففي 20 إنجيلا لا يوجد آية واحدة يمكن أن نجزم منها أن المسيح أمر فيها بالاكتفاء بواحدة فقط، وعد التعدد غير شرعي. فهو يتكلم حول هذا الموضوع في كتاب نلتمس عذرا لمحمد، إلا أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بحاجة إلى أي اعتذار في الحقيقة، فهذا تعبير وأسلوب، لذا لا يحق لنا الاعتراض على العنوان. फिर ये लिखता है Apology for Muhammad, इसी किताब में Godfrey Higgins, page 85-86. ثم كتب في الكتاب نفسه: وهذه المقتبسات أرسلت من ربوة. ما شاء الله، تحركوا فور تلقي الرسالة. अच्छा मैं फौरी काम करवाई की माशाल्लाह, पैगाम भेजते ही फौरन जवाब आ गया। But if the allowance of a plurality of wives to his followers, though guarded with many very strict regulations, may afford to the Christian priests a momentary triumph, yet there are some other of his precepts which may induce the cool inquirer after truth to doubt, or perhaps to deny altogether the charge of pandering to their base passions. Pandering का मज़मून कह रहा है, अव्वल तुम लोग ये सोचो कि जो इजाज़त दी गई है उसको يتكلم عن كلمة اتباع الشهوات فيقول: تدبروا أولا أن السماح الذي صدر قد قيد بشروط مشددة، لدرجة لا يجوز لنا استخدام كلمة إشباع الشهوات بحقه، فلا يمكن أن يوصف باتباع هوى النفس، فلا علاقة له بذلك. فحين نقرأ هذا السماح المرتبط بهذه الشروط فلا تبدو له أي علاقة باتباع الشهوات. लेकिन उसके अलावा उस शख्स की दूसरी तालीमात भी तो नजर करो. ثم بالإضافة إلى ذلك يجب إلقاء النظر على تعاليم أخرى لهذا الإنسان. فهل هذا أسلوب حياة الأوغاد والأوباش؟ فأنصفوا وأعقلوا وألقوا النظر على تعاليم أخرى لمحمد صلى الله عليه وسلم لتروا هل يمكن أن يتلائم مع ذلك. هل يمكن أن يكون هذا التعليم إنتاج دماغ المنغمس في الملذات الذي ترك لنا هذه الأسوة الحسنة والذي دعا القوم إلى مثل هذه الحياة السامية؟ उसकी दूसरी तालीमात पर नजर करो, क्या ये दो बातें इकट्ठी एक वक्त में हो सकती हैं कि एक अय्याश दिमाग की पैदावार ये तालीम हो जिसका किरदार ये हो
जिसने अपनी जमात कौम को इस किस्म की जिंदगी की तरफ बुलाया हो. يقول يجب أن يتأمل الباحث عن الحق بتأن أن التعاليم الأخرى لحضرته تفند فكرة اتباع الشهوات نهائيا، فقد جاء شهر رمضان الذي نعيش كمثال. فقد قال The fast of Ramadan, अभी जिसमें से गुजर रहे हैं हम, इसको एक दलील के तौर पर पेश करता है. The fast of the Ramadan, which by the circulating effects of the lunar years must often fall in the hottest periods of an Asiatic summer. क्या ये अयाश कौम की तालीम है कि एक महीना रोजे रखो ऐसे ममालिक में भी जहां बसा औकात. أي هل يعلم المنغمس في الملذات قومه صيام شهر كامل حيث الجوع والعطش لا يكادان يطاقان أبدا، ثم يقول When the pious Muslims are forbidden to taste a morsel of food or even a single drop of water to quench their parching thirst from morning to evening for 30 days together, is surely something not very like pandering to the passion or appetites. أي أن المسلم الصادق لا يأكل أي شيء ولا يشرب حتى قطرة ماء من الصباح حتى المساء طول شهر الصيام، حتى في المناطق الحارة جدا، ولمدة شهر كامل. فهذا التعليم ليس له أي علاقة باتباع الهوى والشهوات. ثم يتساءل ماذا يقول هؤلاء المسيئون والمتهمون في الحج؟ فهل يحسبون الحج أيضا وسيلة لإشباع الملذات؟ فقد كتب Muhammad surely will not be accused of pandering to pleasure in ordering, if indeed he did order, which I doubt, this terrible journey. इतनी खौफनाक जर्नी है मक्के की. ما أقصى هذه الرحلة إلى مكة خصوصا في الصيف. يقول لا يمكن أن تصدر هذه الأحكام من دماغ محمد، لابد أنه كلام الله. فالأمر بأن يأتي الناس إلى هذا البيت بتجشم مشاق السفر ويعودوا بعد مواجهة هذه الصعوبات لا يبدو نتاج دماغ محمد. فقد تقدم بهذا الأمر مضطرا بعد تلقيه من فوق. और इस तरह सख्तियां झेल के वापस जाया करें, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह के दिमाग की मुझे इजाज़त नहीं लग रही. ये कोई मजबूरी है कि ऊपर से आया हुआ हुक्म है. अब बॉसवर्थ स्मिथ والآن أود أن أذكر بولر سميث الأستاذ المساعد في مدرسة هيرو والعضو السابق لكلية الثالوث بأكسفورد. فقد قدم إشادة قوية بعظمة النبي صلى الله عليه وسلم ودافع عنه دفاعا عظيما، لذا لا بد من ذكره بحب كبير وعواطف الامتنان. وفي سياق التعدد قد كتب Polygamy is an institution which springs from causes far too deep down among the roots of society for any reformer, however great, to abolish it by the word of his mouth or the stroke of his pen. कहता है ये जो ताल्लुक या मसला तअद्दुद इज़्दिवाज है, ये सारी दुनिया में इंसानी إن مسألة التعدد عميقة الجذور في المجتمع العالمي كله وفي التاريخ وفي جميع الشعوب لدرجة ليس بوسع أحد أن يلغيها تماما. فالأمر ليس بسيطا، ومهما كانت عظمة المصلح فلا يسعه ذلك. اختيار और ताकत नहीं है कि इसे कुल्लियतन कलअदम करार दे दे. कोई मामूली बात नहीं है, कितना ही बड़ा रिफॉर्मर हो. فقد قال ممكن had to abolish it by the word of his mouth or the stroke of his pen. In abolishing idolatry, Muhammad found among the Arabs, as I have shown in my last lecture, an historical groundwork of belief in the unity of the Godhead, and even an existing religious sentiment in his favor, and he was not backward to avail himself of its help.
कहते जहाँ तक शिरक के खिलाफ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहाद था और बड़ा अजीम जहाद था, बावजूद इसके कि अरब أي أما جهاد النبي صلى الله عليه وسلم ضد الشرك فكان عظيما جدا. فمع أن المجتمع العربي كان مشركا إلا أن في خلفية هذا المجتمع المشرك كانت هناك بعض العناصر لتعليم التوحيد، وكانت هناك دوافع وحوافز داخلية تدعم تعليم التوحيد. فمع أن هذا الجهاد كان عظيما إلا أن بعض الأمور الداعمة والمساعدة لتعليم النبي صلى الله عليه وسلم بالتوحيد كانت موجودة. जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीद के जहाद के मुमिद और मुआविन थे. Existing religious sentiment in his favor, and he was not backward to avail himself of itself. और इस मामले में वो पीछे नहीं रहा इस तौहीद के पस मंज़र से इस्तिफ़ादा करने में. فهو لم يتقاعس عن الانتفاع من هذه الخلفية الداعمة للتوحيد واستغلال العواطف التي كانت دفينة في الصدور ولم تتسنى لها الفرصة للظهور. بينما جهاده ضد التعدد لم يكن عنده ما يدعمه ويساعده في ذلك من الخارج، فكان المجتمع العربي والعالمي كله يسلم بالتعدد. आपके पास कोई भी बैरूनी मुमीद और मुआविन नहीं था. तमाम सोसाइटी अरब की भी दुनिया की भी 100% पोलीगमी की कायल चली आ रही थी. There does not seem among the high spirits of Arabia to have been even so much as a floating sentiment in favor of monogamy, and the women themselves were as contented with their part as contented with this part of their condition as were their masters. कहते हैं कि अरब में एक साया भी फिजा में तैरता हुआ. فلا نجد في المجتمع العربي حتى أي إشارة عابرة تعارض التعدد ولو بالتلميح. حتى إن النساء أيضا كن قد قبلن بسرور أن التعدد يجب أن يكون مسموحا به، فمن حق الرجل أن يعدد، وكن قد رضينا بذلك وسلمنا بحق الرجل هذا. ताकि ख़वातीन खुद वो भी अपने मास्टर्स के साथ 100% मुत्तफ़िक थीं और इस बात पर राज़ी व रज़ा हो चुकी थीं और इस उसूल को तस्लीम कर चुकी थीं खुशी के साथ कि हाँ पॉलीगमी होनी चाहिए और मर्द का हक है कि एक से ज़्यादा शादियाँ करे. As a true Arab, Muhammad recognized polygamy as an existing institution. As a reforming legislator, he made many regulations for lessening its evil, but it is hardly more fair on these grounds to say that Mohammedanism is responsible for polygamy. कहते हैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हालात में जो कुछ मुमकिन था. يقول لقد وظف محمد في هذه الظروف كل الوسائل الممكنة لتقليل الآثار السلبية لكثرة الزوجات، ففي هذه الحالة يكون من الإجحاف العظيم القول بأن الإسلام أيد التعدد وقواه، فمثله كمثل من قال إن المسيحية هي المسؤولة عن تعليم الاسترقاق، فإذا كان هذا جائزا فذلك أيضا يجوز. ويستشف من كلامه اللاحق أنه من الممكن أن يقال إن المسيحية هي المسؤولة عن الرق، لكنه لا يجوز القول بأي حال إن الإسلام أو النبي صلى الله عليه وسلم قد أسس التعدد، بل كل ما قام به الإسلام هو تقليل آثاره السلبية، فلا يجوز اتهامه ببدء هذه المسألة. गुलामी की तालीम की जिम्मेदार है. अगर ये जायज़ है तो फिर बेशक ये भी कह लो, और अगर ये जायज़ नहीं तो फिर नहीं. लेकिन साथ जो बयान करता है मालूम ये होता है आगे जाके कि ये कहना तो फिर भी जायज़ है, हो सकता है कि ईसाईयत ग़ुलामी की तालीम की ज़िम्मेदार है, मगर ये बहरहाल जायज़ नहीं कि इस्लाम ने या हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक से ज़्यादा शादियों की हमायत में कोई किसी कार्रवाई का आगाज़ किया हो. जो भी किया है इसके बरक्स
इसके बद असरात को कम करने की कोशिश की है, इसकी हमायत के आगाज का कोई इल्ज़ाम आपके ऊपर आयद नहीं किया जा सकता। इसके बाद ये देखिए, وبعد ذلك يقول: لا نجد في العهد الجديد استنكارا مباشرا للاسترقاق، بل على الضد من ذلك، فإنه يعترف بأنه كان موجودا سلفا. condemnation slavery की नहीं मिलेगी आपको। On the contrary, it recognizes it as an existing institution. कहता है इसके बरक्स इसे एक एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशन के तौर पर न्यू टेस्टामेंट तस्लीम करता है। एंड सेंट पॉल इज एट लीस्ट एज प्रिसाइज अपॉन द ड्यूटीज ऑफ सर्वेंट्स, whom by the way he calls by the downright name of slaves. फिक्रा अभी खत्म नहीं हुआ, मगर मुराद ये है कि सेंट पॉल لقد بين بولس مسؤوليات الخدم بقطعية ووضوح وسماهم رقيقا، فهو يعد كل خادم رقيقا ويبين واجباته. ويقول هذا المؤلف إن هذا المصطلح لم يرد في القرآن الكريم مطلقا، فلم يعد القرآن الكريم كل خادم رقيقا قط. कहता है जो सेंट पॉल है उसने नौकरों، لكن حسب قول هذا المؤلف قد قالها بولس، لهذا استنبطت أنه يريد أن يقول إن المسيحية يمكن أن تعد المسؤول عن انتشار الرق، لكن الإسلام لا يمكن أن يتهم بأنه بدأ التعدد أو سعى لترويج التعدد. गुलाम के तौर पर पेश करता है, उसकी जिम्मेदारियों को बयान करता है। A term hardly used in the Quran, एक ऐसी इस्तिलाह जो कुरान करीम में मुश्किल ही से इस्तेमाल हुई होगी, नहीं हुई हकीकत में। हर खिदमतगार को कुरान करीम में कहीं भी गुलाम नहीं किया कहा, लेकिन कहता है सेंट पॉल कहता है। इसलिए मैंने जो इस्तेमाल किया था कि वो दरअसल ये कहना चाहता है कि ईसाइयत पर तो इल्ज़ाम लग सकता है कि गुलामी को तरवीज देने में इसने काम किया, मगर इस्लाम पर यह इल्ज़ाम नहीं लग सकता कि तअद्दुद इज़्दिवाज के मज़मून को इसका इसने आगाज़ किया या इसको। يقول بأنه كما أن بيان القديس بولس واضح وقطعي في بيان واجبات السادة، كما بين بالوضوح نفسه واجبات جميع العبيد أيضا، واستخدم بحقهم كلمة الرقيق. कहता है जैसा कि सेंट पॉल मास्टर्स की ड्यूटी बयान करने में भी बहुत वाज़ेह और क़ती है, कम से कम उतनी वजाहत और सफाई के साथ तमाम नौकरों की जिम्मेदारियों को बयान कर रहा है और उनको स्लेव के नाम से याद करते हुए ऐसा कहता है। बट नो क्रिश्चियन विल ग्रांट ऑन दिस स्कोर that his religion has either sanctioned slavery or is responsible for it. कहता है इसके बावजूद कोई ईसाई ये तस्लीम नहीं करता, ना ये अक़ीदा रखता है। ويستدل هذا الكاتب المنصف أن لا أحد من النصارى يقبل ويعتقد أن بولس أجاز الاسترقاق وآثره. أما الجزء المتعلق بعده إياه جائزا ففيه شك، لأن كلام بولس يتضمن قطعا أمورا تفيد أن الاسترقاق عد جائزة حسب العادة السائدة في السابق، وإلا كان يجب أن تبذل المساعي للقضاء عليه. उस वक्त उन हालात में जायज़ समझा गया था, वरना उसको इसके खिलाफ बेख्तनी की कोई कोशिश की जाती, लेकिन कोई ऐसी। ونحن لا نجد ذكر أي سعي لذلك، كما لا نجد استنكاره في أي نص، بل نجد في سفر الأمثال أن الخدم أيضا ذكروا على شاكلة الرقيق، खुदा के नौकर मसलन टेरेबल विनयार्ड में। بالإضافة إلى نصوص كثيرة نجد فيها ذكر الاسترقاق ولم يستنكر ولم يعد من القيم غير الدينية. जिनसे पता चलता है कि स्लेवरी को नाम आने पर भी कंडेम करके गैर मजहबी कदर के तौर पर रद्द नहीं किया गया, और ये नतीजा जो निकाल रहे हैं هذا ما يستنتجه بولويل وهو صواب تماما، حيث يقول: But we have to deal with facts as they are, and it is a fact that slavery has coexisted with Christianity. कहता है हमें तो ये कुछ हिस्सा बीच का छोड़ दिया मैंने, हमें तो वाक़यात के पीछे चलना है, फर्जी दलाइल पेश करना हमारा हक नहीं है,
और वाक़यात हमें यही बता रहे हैं that slavery has coexisted with Christianity, nay, has professed to justify itself by Christianity even till this 19th century. أي علينا أن نتبع الحقائق ولا يحق لنا تقديم الأدلة الافتراضية، وإن الحقائق تفيد حصرا أن المسيحية تعايشت مع الاسترقاق، ونجد إلى اليوم أي إلى القرن التاسع عشر نصوصا تسوغه. ومن هنا يستدل أنه مع كل هذا أنتم لا تحبون أن يقول أحد بحق المسيحية بأنها خلقت الاسترقاق أو دعمته، وترون مثل هذا الزعم غير جائز. और इसको नाजायज समझोगे कि अगर कोई कहे कि क्रिश्चियनिटी ने स्लेवरी पैदा की या स्लेवरी को तक़वियत दी। मगर अब मेरा ख्याल है वक्त खत्म हो गया है। क्यों जी? الوقت قد انتهى وهذه النصوص ممتعة. इंशाल्लाह बाकी कल सही फिर ठीक है। وسأتناول بقيتها غدا إن شاء الله. ये अलग रखना रमदान मुबारक रमदान करीम रमदान मुबारक रमदान करीम रमदान मुबारक रमदान करीम रमदान मुबारक रमदान करीम। Coming up next here on MTA is another edition of MTA Variety. Oh